الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 14 من أغسطس، تغيرات ميدانية متعاكسة تسجلها جبهات القتال مساء اليوم. لكن التطور الأبرز قد لا يكون سقوط بلدة جديدة بيد الوحدات الروسية، بل ما يحدث الآن داخل 3 مدن في الوقت نفسه. في كوبيانسك القوات الروسية واصلت تقدمها بعد أيام وفترة طويلة من الهدوء، ما يغير نسبة السيطرة على الأرض ويفتح السؤال حول المساحة التي ما زالت تحت سيطرة القوات الأوكرانية. سأتحدث عن نسبة السيطرة الروسية في مدينة كوبيانسك. وفي دوبروبيليا المشهد أكثر تعقيدا. المنطقة الرمادية تتوسع داخل المدينة نتيجة الهجمات الروسية المكثفة، وطبعا خط التماس داخل المدينة لم يعد ثابتا نتيجة تحرك المجموعات الروسية في داخلها. ولكن هل سيطر الروس؟ هل ثبتوا المناطق في سيطرة تحت في هذه المدينة؟ هذا أيضا ما سنتحدث عنه في الفيديو وحول نسبة السيطرة. وعلى جبهة درشكيفكا كما قلت لكم، تمكنت الوحدات الروسية من السيطرة بشكل سريع على إحدى البلدات الموجودة في تلك الجبهة. وفي الجنوب كانت القوات الأوكرانية تتقدم داخل أوريخيف، ما أدى إلى تغير جديد في نسب السيطرة الروسية والأوكرانية في هذه المدينة. إذا مع ساعات المساء في لدينا 4 جبهات ب3 معارك في مدن رئيسية كوبيانسك ودوبروبيليا وأوريخيف. فأين أصبحت خطوط السيطرة داخل كل مدينة؟ وكم تسيطر روسيا وأوكرانيا فعليا من مساحتها؟ لنبدأ من الشمال من جبهة كوبيانسك في مقاطعة خاركيف. ولكن قبل أن أبدأ أتمنى من حضراتكم التأكد من الانضمام للقناة ومشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. بدون دعمكم القناة لن تستمر. أيضا يمكنكم الدعم المادي عبر الضغط أسفل الفيديو على زر الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب وزر شكرا. وطبعا نبدأ من كوبيانسك مباشرة. تمكنت الوحدات الروسية من التقدم في القسم الغربي باتجاه القسم الجنوبي كما تلاحظون، وسيطرت على كامل هذه المنطقة هنا باللون الزهري. عشرات الأبنية على امتداد هذه الشوارع باتت تحت سيطرة الوحدات الروسية التي نفذت عمليات سريعة في المنطقة هنا بعد فترة من الهدوء، حيث انشغل الطرفان بعمليات باتجاه مدن أخرى وجبهات أخرى. التقدم الروسي في هذه المنطقة كان بامتداد كيلومتر وربع وبعرض 360 مترا في هذه المنطقة هنا. الوحدات الروسية كما تلاحظون بقي أمامها هذا الجزء لتسيطر على القسم الغربي من المدينة. ونتحدث هنا عن مدينة تقسم إلى شطرين. الشطر الأول الشرقي وهو القوات الروسية فرضت سيطرتها عليه، والقسم الثاني الغربي الموجود في كامل هذا الاتجاه. لذلك الوحدات الروسية اليوم قلت لكم تعمل من القسم الغربي باتجاه القسم الجنوبي بشكل مكثف وتحاول الضغط. عمليات التقدم هنا لم تكن لتحصل بسهولة لو لم يكن هناك ضغط روسي قد سبق في الشهرين الماضيين باتجاهات الجبهة الشرقية في كوبيانسك، في فيزلوفي، في كيفاشاريفكا، في نوفوسينوفي وغيرها، حيث فرضت القوات الروسية سيطرتها على العديد من البلدات. حاليا المعركة قائمة، والوحدات الروسية مع ساعات مساء اليوم سيطرت على 70% ونصف من مساحة المدينة، فيما 29% ونصف هي تحت سيطرة القوات الأوكرانية. هذه هي نسبة السيطرة الروسية والأوكرانية على مدينة كوبيانسك. أما فيما يتعلق بالعمليات في اتجاهات أخرى، فقبل الوصول إلى جبهة دوشكيفكا أريد التذكير أن القوات الروسية استهدفت بقنابل انزلاقية أحد الجسور الموجودة هنا في مدينة سلافيانسك. هذا هو يعتبرونه أنه ربما يساعد بإرسال إمدادات إلى القوات الأوكرانية في جبهات ليمن أو في اتجاهات ميكولاييفكا على المحور هذا. أما فيما يتعلق بجبهة دروشكيفكا قبل الوصول إلى دوبروبيليا وأوريخيف، الجيش الروسي تمكن بسرعة حاسمة عبر وحدات الفرقة 150 من الموجودة هنا من السيطرة على بلدة نوفو ميكايليفكا. التقدم كان
على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. نتحدث عن منطقة بعمق نحو 2.25 كيلومتر بامتداد 4.5 كيلومترات. الجيش الروسي تحرك في هذه المنطقة. لمن تابع الفيديو الذي نشرته لكم صباحا يعلم أهمية هذه المنطقة. الوحدات الروسية تحاول الاقتراب باتجاه البلدات الموجودة هنا ولاحقا باتجاه الخط الأصفر. سأعيد بثوان قليلة اختصار الأمر. هذا الخط الأصفر هو طريق الإمداد بين دوبروبيليا وكراماتورسك، وذلك القوات الروسية تعمل على التقدم باتجاهه لإجبار الجيش الأوكراني على نشر قوات في المنطقة هنا بدلا من إرسالها لحماية دوشكيفكا أو دوبروبيليا أو باتجاهات كراماتورسك. وهذا يساعد الجيش الروسي في الضغط أكثر على الوحدات الأوكرانية الموجودة هنا. في دوبروبيليا وحدات الجيش الروسي تمكنت من الضغط بقوة في هذه المدينة في الجهة الشرقية، وقد توسعت مساحة المنطقة الرمادية. ما الذي حصل؟ القوات الروسية تمكنت من الضغط على الوحدات الأوكرانية في هذه الاتجاهات، ولكنها في نفس الوقت لديها مشكلة في تثبيت السيطرة. الضغط الروسي كبير وحتى اللحظة ورغم التقدم في داخل دوبروبيليا إلا أنها لم تحسم السيطرة على أنيفكا، حيث القوات الأوكرانية الموجودة هنا تقوم باستهداف المجموعات الروسية. لذلك يسعى الروس إلى أمر هام وهو كالتالي. كما تلاحظون هنا أيضا في القسم الوسط والجنوبي توسعت السيطرة الكونكول أو المنطقة الرمادية. الضغط وصل إلى هذه المباني الموجودة هنا. الجيش الروسي يحاول التقدم والسيطرة على هذا المرتفع الموجود لتسهيل حركة قواته ودخولها من أنيفكا إلى المنطقة هنا، وبطبيعة الحال فرض سيطرة كاملة على هذه المساحة. هذا ما تحاول القوات الروسية فعله، السيطرة على المرتفع والضغط أو إبعاد الجيش الأوكراني على الأقل أو منعهم من إطلاق النيران من هذا الموقع باتجاه تحركات الجيش الروسي الموجودة في المحيط. لذلك نحن أمام معركة كبيرة وليست بالسهلة، ولكن كما تلاحظون تمكن الجيش الروسي من الالتفاف في هذا الاتجاه وفي هذا الاتجاه ويعمل على الضغط على المجموعات الأوكرانية الموجودة هنا وفي المنطقة المحيطة. فهل سينجح الجيش الروسي في ذلك؟ ما رأيكم أنتم؟ أتمنى من حضراتكم كتابة آراءكم في التعليقات. هل نشهد عمليات تقدم بالتوازي مع عمليات ضغط في هذه المنطقة؟ هذا أيضا يجب مراقبته كله. بالنسبة للسيطرة الروسية والأوكرانية في دوبروبيليا، السيطرة الأوكرانية تبلغ 81.77%، السيطرة الروسية 2.39%، لكن المنطقة الرمادية تبلغ تقريبا 16% من إجمالي مساحة المدينة، ولذلك عمليات الضغط مستمرة في هذا القطاع ككل. أما على صعيد العمليات في جبهة أوريخيف، هنا كانت الوحدات الأوكرانية قد تمكنت من تثبيت سيطرة في هذا الاتجاه. القوات الأوكرانية سيطرت على هذه المنطقة الموجودة أمامكم باللون الأزرق بعد سلسلة من العمليات كانت قد بدأت بالاقتحام. تحولت مناطق السيطرة الروسية لمنطقة رمادية ثم تحولت إلى منطقة تحت سيطرة أوكرانية. عمق التقدم للجيش الأوكراني في هذا الاتجاه بلغ 730 مترا بامتداد 2.31 كيلومتر. طبعا كما تلاحظون العمليات أمام ضغط كبير. نحن اليوم نتحدث ليس فقط عن جبهة أوريخيف لوحدها، هناك اشتباكات في المدينة الموجودة هنا في البلدات المجاورة لها، وعلى نطاق أوسع بقليل الوحدات الروسية تخوض معركة أيضا في اتجاه هذه الجبهات، وبالتالي هي معركة واسعة النطاق. وكما تذكرون وكما قلت لكم الجيش الروسي كان قد تحرك في هذه المنطقة منذ بداية الشهر وسيطر على الكثير، ويحاول على ما يبدو توسيع السيطرة وصولا إلى هذه البلدات المحيطة. فيما يتعلق بنسبة السيطرة، القوات الروسية تسيطر على 9.42%، أي 9.5%. كانت قبل 4 أيام في 10 من أغسطس مساء تسيطر على 18.32%. مساحة المنطقة الرمادية 8%، ونسبة السيطرة الأوكرانية هي
82.5%. كما تلاحظون يعني الأوكران عادوا للضغط، فهل سينجحون بإخراج القوات الروسية أم القوات الروسية تقوم بأمر هام معين ربما لإشغال القوات الأوكرانية؟ ما رأيكم؟ كما تلاحظون الضغط على المدن يتزايد، والضغط في المساحات المفتوحة والبلدات والقرى يتزايد، خاصة من قبل الأوكران والروس باتجاه جبهات يعني زابوروجي ودانيبرو وجنوب دونيتسك، وكل يضغط حيث يستطيع. أحبائي، هذا كان كل شيء. أعود لأدعوكم مجددا لدعم القناة بشكل مكثف وموسع. طبعا فيما يتعلق بالعمليات بالخطوط الخلفية، الروس والأوكران لا يزالون يواصلون استهدافات مكثفة بالمسيرات وغيرها في المسيرات النفاثة تجاه بعضهم البعض. طبعا أي جديد سأوفيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، وشكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.